البنات الحلوين الشاطرين اللي مبيعرفش ينقعوا الفراخ أو الأرانب أو أي طيور، تعالي هاقول لِك بطريقة حلوة أوي، أوي، مطبخ مرافق هتعمليها بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة جدًا. أهم حاجة بتشتريها من حد مضمون، تمام، دي حاجة أنا عاملاها في بيتي، فباعمل كل حاجة في بيتي، فالحمد لله الفراخ غِلت ما عدناش بنعمل فراخ. هنعمل إيه بقى، نعصر ليمونة، معلقة خل، شوية ملح، شوية جنزبيل، شوية طحينة، شوية دقيق، ولو في قشرة سوفندي الله تخليها في حتة تانية. هتحوشي الزفرة، كل الكلام ده يحوش الزفرة وسيبيها منقوعة كده بتزيد بقى، يعني تحسي ان الفرخة كده بسم الله ما شاء الله، او اي طير منقوع في المية بيزيد معاكي وبيبقى شكله حلو وبيض كده حاجة تحفة.